السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان الجميع يكون بصحه جيده ويكون بخير. اليوم جبت لكم صابلي، يعني وصفه صابلي بالمعجون لكن بشكل مختلف وممطون بذوق مختلف وطريقه مختلفه. راكم تشوفوا في الشكل كيفاش يكون. يعني احنا الصابلي دائما يعني نزينوه يعني بمكسرات لا سكري غلاسي ولا شوكولا. اليوم يعني الصابلي تاعنا راني زينته بنفس العجينه وسميته الصابلي المبروشه ولا المبروش. راكم تشوفوا كيفاش ميمطون هذا الصابلي العجينه تاعو ناجحه 100% وبدون بيض. راكم تشوفوا فيها مع الشكل تاعو. نتمنى انكم تشتركوا في القناه وتبارطاجيو يعني هذا الفيديو الماكسيموم باش تعمل الفائده على الجميع. ودركا نروحوا لطريقه التحضير والمقادير. بسم الله على بركه الله. نبداو الوصفه تاعنا تاع اليوم. اول حاجه انا هنايا عندي كاس معمر تاع مارغرين ما يعادل 200 غرام تاع مارغرين، تكون طريه يعني مش بدرجه حراره الغرفه، انا سخنتها يعني شويه تكون طريه بزاف شويه. دوك تشوفوا القوام تاعها كيما هكا. نحطوها في الغيسيبيون تاعنا ونزيدو عليها. هنايا عندي نص كاس تاع زيت نصبو. انا حنخلط المقادير كامله مع بعضها ونزيد. هنا عندي نص كاس تاع سكر حرش، سكر عادي. هذا سكر حرش يعطي قوام روعه يعني يهش ويكون هذاك الصابلي تاعنا يكون يقرمش. ونزيدو هنا عندي ربع كاس تاع ما زهر نصبو. ودركا نولي نخلطو هادو المكونات كامل لازم يدخلوا مع بعضهم مليح مليح. وهاو القوام اللي تحصلوا عليه لازم نخلطوه كيما هك يولي قوام كريمي، وفي نفس الوقت السكر تاعنا تحسوا به بلي راهو داب ما بقاش يعني حبيبات. وكنحي الباطور اللي نحتاجو نستعملو. ودركا في الوقت هذا نجيب انا دوكا عندي هنايا نص كاس تاع نشا نحطو باش نغربلو باش يكون الصابلي تاعنا يكون خفيف. وفي نفس الوقت نزيد نص ساشي تاع خميره الحلويات. ونجيب دركا الفرينه ونبدا باش نلم العجينه تاعنا تاع الصابلي. وشنو هنايا ما نعجنوش، لازمنا غير نلمو برك. انا نستعمل يدي هنايا. والله شنو نقول لكم، عجينه تجي يعني هشه وخفيفه وفيها يعني ريحه ما زهر روعه روعه وما فيهاش البيض. هاو القوام تاع العجينه تاعنا تاع الصابلي راكم تشوفوا فيها تكون كيما هكا طريه. دركا انا نحي كميه من العجينه تاعنا تكون كره كيما هكا، نحطوها فيها ساشي وندخلوها الكونجيلاتور تجمد لنا، ومن بعد نكملوا الخدمه تاعنا تاع الصابلي. دركا نجيبوا العجينه تاعنا تاع الصابلي نحطوها فوق نيلو كيما هكا باش يسهل لي برك باش نحل العجينه تاعنا. ونرجع لينا دركا نجيبوا الحلال ولا القنوط تاعنا ونبداو نحلوا العجينه. وشنو السمك تاعها ما نديروش رقيق بزاف ما نديروش خشين، تكون يعني متوسطه الحبه تاعنا. دركا نوليو نجيبوا القطعه تاع الصابلي. شوفوا انايا شريت 3 ب10000، شويه الصغيره خلاص، كاينه المتوسطه وكاينه شويه الكبيره. انا حندير بهذه الكبيره اللي كنت نخدم بها بعد. دركا نبداو نقطعوا الصابلي تاعنا. ندير الساع القاعده ومن بعد نولي ندير الجهه هذه اللي فيها الثقب باش ندير لها شويه فرينه باش تلصق شويه كيما هكا باش ما تلصقناش، نضمنوا ما تلصقش العجينه. كل مره نديروا شويه فرينه يعني مثلا لينا سهله كيما هكا. نجيبو موز نحيو هادو اللي في النص يعني حتجي سهله ماشي حاجه واعره، غير بالموز برك نحيو هذا الزعيم تاع الثقوب الطريقه هذه. العجينه هذه من بعد رانا نزيدو نشكلوها مره ثانيه. ودركا نجيب العجينه اللي حطيتها قبيل في الكونجيلاتور، ها هي جامده كما تشوفوا فيها، ونجيب العرق تاعنا هذه الجهه الرقيقه تاع الثوم ونربي فوق الحبات غير هادو اللي فوقهم يعني ثقب هنايا نربيهم. نحاولوا يعني العجينه كامل من فوق نربيو فوقها
كيما هكا راكم تشوفوا فيها كيفاش. نزيدو نربيو هذه الحبه الاخرى. وشنو نحاولوا انه السطح يعني كامل يكون معمر بالعجينه اللي مابيا باش يجي الشكل تاعها مليح كي من بعد كي نطيبوها. ودركا نوليو نهزو الحبات تاعنا ونحطوهم في البلاطو اللي يروح الفرن. شوفوا السمك تاع الحبه تاعنا تاع الصابلي كيفاه تكون كيما هكا الشكل هذا. وهذه الحبه اللي يعني درت برشت فوقها العجينه. شوفوا السمك تاعها وشوفوا العجينه كي تكون من الفوق كيفاش كيما هكا. ونحطوهم في البلاطو. ها الصابلي تاعنا بعد ما كملنا شكلناه وحطيناه في البلاطو. دركا نكونوا مشعلين الفور تاعنا ولا الكويزينيير تاعنا من قبل على درجه حراره 180 درجه. وكي نشوفوا الكويزينيير ولا الفور سخن نوليو نحطيو الكاطو تاعنا يطيب ولا الصابلي. كي نلقاو دا يعني تحميره مليحه نوليو نحيوه. ها الصابلي تاعنا بعد ما طاب راكم تشوفوا فيه وبرد. تشوفوا الحبه ولازم يدي تحميره كيما هك باش يبان هذاك يعني العجينه اللي رابيناها من الفوق وتجي باهيه يعني في الشكل. شوفوا كيفاش. دركا نوليو انا هنايا عندي كونفيتور ابريكو تاع المشماش. درت له غير شويه تاع ملون احمر راكم تشوفوا فيه. ودركا نجيبو الحبه تاعنا تاع من تحت غير الحبه كيفاش ما تبدل الشكل تاعها ما والو بقى كيما راكم تشوفوا فيه. نديرو شويه تاع كونفيتور معجون من فوق. يعني تحبوا ديروا اي يعني كو تاع الكونفيتور اللي عندكم تاع يعني كرطوس ولا تاع الفراس كيما تحبوا. تقدروا حتى ديروا يعني الكراميل اللي عنده يحب يبدل الكو. نجيبوا الحبه تاعنا نحطوها من فوق. شوفوا كيفاه كيما اختها بعد يعني الشكل راكم تشوفوا فيه ما تبدلنا والو. نديرو هنايا في النص كمية هكا. شوفوا الشكل تاع الحبه كيفاش تجي باهيه. ونبدلو شويه يعني دائما الصابلي بالسكر كلاصي ولا بالشيكولا نبدلو يعني تجي حاجه سامبل وتجي باهيه راكم تشوفوا فيه. هذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو تاعنا تاع الصابلي بعد ما طيبته. شوفوا الاختلاف هنا طيبته درت له غير يعني يكون دوري تحميره شويه. وشوفوا هنايا كي حمرته بزاف يعني عندكم لو شوا تحبوا تطيبوه يعني هكا والكوجي روعه يعني ما كاش فرق. وهنايا يكون شويه باك دوري. نتوما واش تحبوا شوفوا وليكم الاختيار كيفاش. وشنو هنايا كي طيب مليح شوفوا كيفاه يكون يعني الديكور من فوق يبان يعني داك العجينه تكون طايبه بيان راكم تشوفوا فيها. درك نقصوا حبه مع بعضنا تشوفوا كيفاش الصابلي تاعنا كيفاه يكون هشيش ومرمل. شوفوا يعني راكم تسمعوا فيه كيفاش من نوع داك الصابلي اللي يحب الصابلي يعني يكون مرمل. شوفوا كيفاش مبسس بزاف. شوفوا كيفاه يكون راكم تشوفوا في الشكل يعني الصوره راهي غنيه يعني بلا ما نهضر. نتمنى ان الوصفه تاع اليوم انكم تعجبكم وتجربوها وتنجحوا فيها. وما تنساوش انكم يعني تشاركوا في القناه ومع جيم وتعليق وتبارطاجيو نفس الوقت هذا الفيديو. وفي الوصفه القادمه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.